السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا بكم ومرحبا بكم. في الفيديو هذا باش نشوفوا الفارياسيون تاع الانرجي الكتريك والانرجي مانيتيك اون فونكسيون دونك شارج كي. بعد كده باش نشوفوا الفارياسيون تاع الانرجي الكتريك والانرجي مانيتيك اون فونكسيون دونك كي كاري. اوكي، دونك كيفاش باش تكون الكوربه نتاع الاي سي والاي ال اون فونكسيون دو كي، وكيفاش باش تكون الكوربه نتاع الاي سي والاي ال اون فونكسيون دو كي كاري. به اول حاجه باش نشوفوا الفارياسيون تاع الانرجي الكتريك اون فونكسيون دو كي كيف الانرجي مانيتيك دونك اون فونكسيون دو كي. واضح؟ دونك باش نشوفوا الكوربه نتاع الانرجي الكتريك والانرجي مانيتيك اون فونكسيون دو كي. به اش عندنا هنا بالنسبه للانرجي الكتريك؟ دونك عندنا اي سي اللي ايغال ان ديمي كي كاري سير سي، هكا ولا؟ دونك اللي هي ايغال ا كي كاري. في المات كي تكون عندنا فونكسيون اف دي اكس ايغال ا اكس كاري بلس بي اكس بلس سي افيك الا يلزم يكون ديفيرون دي زيرو، نقولوا هذه سيتين برانش بارابوليك. اوكي واضح؟ دونك بما ان الاي سي ايغال ا كي كاري افيك A égale 1 demi C, donc A différent de 0, نقولوا إلي ال AC c'est une branche parabolique. ok. واضح؟ donc نقولوا إلي ال AC en fonction de qui c'est une branche parabolique. باش نرسموا البرانش بارابوليك هذه خلينا أول حاجة دونك نشوفوا الكي appartient شنو هو. دونك عندنا الكي appartient moins qui max plus qui max. ok, donc charge varie entre moins qui max و qui max. باش نحسبوا الاي سي في 3 بوان. دونك باش نحسبوا الاي سي وقت يضل كي ايغال moins qui max، ووقت يضل كي ايغال 0، وقت يضل كي دونك ايغال ا كي ماكس. اوكي، دونك باش نحسبوا الانرجي الكتريك في 3 بوان هذو. واضح؟ وقت يضل كي ايغال moins qui max، دونك كي كاري هذه باش نعوضها بموان كي ماكس، دونك باش تولي لنا موان كي ماكس او كاري، دونك باش تولي ايغال ان ديمي كي ماكس او كاري سير سي. اذا كنا نعوضو كي تو بالزيرو، دونك ان ديمي كي كاري سير سي نعوضو كي بالزيرو، دونك هذه باش تعطينا زيرو. واضح؟ دونك هذه زيرو جو. واضح؟ وقت تدلي كي ايغال كي ماكس كيف هني كاتي ان ديمي كي كاري هذه باش نعوضها بكي ماكس كاري، دونك باش تولي ان ديمي كي ماكس او كاري سير سي. واضح؟ اذا كان نرسموا لي 3 بوان هذوما هنيكاتي، دونك باغ اكزومبل هنيكاتي نعملوا بليس كي ماكس، دونك هذه بليس كي ماكس، نعمل هنيكاتي موا كي ماكس، دونك ونرسموا لي 3 بوان هذوما. لي 3 بوان هذوما دونك بوان في الزيرو باش تكون هني، دونك هذه وقت يضل كي ايغال 0، دونك عندنا 0 جول، يعني كي تجي باش نعمل اي سي اون جول، دونك ما ننساوهاش هذه. واضح؟ وقت يضل كي ايغال 0، دونك قلنا الانرجي الكتريك دونك ايغال 0، دونك البوان باش تجي هنا. وقت يضل كي ايغال موان كي ماكس، دونك الانرجي ايغال ان ديمي كي ماكس كاري سير سي. باغ اكزومبل هذه هي ان ديمي كي ماكس كاري سير سي، دونك وقت يضل كي ايغال موان كي ماكس، دونك باش تكون البوان هنيكات، هذه البوان تاعي. وقت يضل كي ايغال كي ماكس، دونك البوان بتجي هنا. اوكي، دونك كيف ايغال ان ديمي كي ماكس كاري سير سي. الكورب نتاع الاي سي اون فونكسيون دو كي دونك باش تكون كيما هكا. دونك هذه البرانش بارابوليك نتاعي. واضح؟ دونك هذه الكورب نتاع الاي سي اون فونكسيون دو كي. نتعداو نشوفوا الفارياسيون نتاع الانرجي مانيتيك اي ال اون فونكسيون دو كي. يعني كيتي دونك باش نعمل لينرجي مانيتيك اون فونكسيون دو كي، دونك باش نشوف ايغال شنو. واضح؟ احنا اش عندنا؟ احنا عندنا لينرجي اي، دونك لينرجي توتال ايغال اي سي بلس اي ام. واضح؟ دونك اللي هي ايغال ان ديمي كي ماكس كاري سير سي. واضح؟ دونك بينا في الفيديوهات اللي فاتوا اللي لينرجي توتال ديما ايغال ا ان كونستانت اللي هي ان ديمي كي ماكس كاري سير سي. واضح؟ دونك من هذه نجم نخرج لينرجي مانيتيك، دونك باش تكون ايغال لينرجي توتال اي موا
l'énergie électrique. Donc, il est égal 1 demi Q max carré sur C moins 1 demi Q carré sur C. Voilà. Donc, l'énergie magnétique en fonction de Q va être égale à Q carré plus C avec. Donc, A égale B. l'A هي لحظة Q carré. Donc, هذه A moins 1 sur DC. واضح. بالنسبة للسي دونك هي الكونستانت هذه هي 1 ديمي كيو ماكس كاري سير سي. دونك بما انها ايجال ا كي كاري بلس سي والا ديفيرون دي زيرو دونك باش تطلع برانش بارابوليك. اوكي دونك سيتين برانش بارابوليك. واضح. يعني كيف باش نحسبوا الانرجي مانيتيك في 3 بوان. دونك كالعاده دونك الشارج كي باش تكون فاري انتر موان كي ماكس و بليس كي ماكس. دونك باش نحسبوا الانرجي مانيتيك في 3 بوان. دونك الانرجي مانيتيك وقت يضل كي ايجال موان كي ماكس باش نشوفوها ايجال شنو. كيف وقت يضل كي ايجال زيرو وقت يضل كي ايجال بلس كي ماكس. واضح. إذا كان نعوض هنيكاتي دونك الكي بموان كي ماكس دونك باش تولي 1 ديمي كي ماكس كاري سير سي موان 1 ديمي كي ماكس كاري سير سي دونك باش تعطينا زيرو. واضح. وقت يضل كي ايجال زيرو دونك هنيكاتي كنعوض الكي بالزيرو دونك باش تعطينا 1 ديمي كي ماكس كاري سير سي موان زيرو دونك الحكايه هذه كلها زيرو. واضح. دونك هنيكاتي عندنا 1 ديمي كي ماكس كاري سير سي. واضح. وقت تكون كي ايجال بلس كي ماكس دونك كيف هنيكاتي باش نعوض كي ماكس دونك باش تولي 1 ديمي كي ماكس كاري سير سي موان 1 ديمي كي ماكس كاري سير سي دونك باش تعطيني زيرو. واضح. جيست هنيكاتي دونك زيرو جول وهنيكاتي كيف نزيد لينيتي جول. واضح. نطلعوا لفوق دونك ونرسموا الفارياسيون تاع لينرجي مانيتيك. دونك هنيكاتي باش نزيد الكورب تاع لينرجي مانيتيك اون جول. دونك قلنا وقت تضل كي ايجال موان كي ماكس باش تكون زيرو دونك باش تكون هنيكاتي. وقت تضل كي ايجال بلس كي ماكس كيف زيرو. وقت تضل كي ايجال زيرو دونك باش تكون ايجال 1 ديمي كي ماكس كاري سير سي. دونك الكورب باش تكون كيما هكا. دونك هذه الكورب نتاع لينرجي مانيتيك اون فونكسيون شارج كي. اوكي نتعداو ونشوف الكورب نتاع لينرجي الكتريك ولينرجي مانيتيك اون فونكسيون دو كي كاري. اوكي دونك مش اون فونكسيون دو كي اون فونكسيون دو كي كاري. واضح. دونك هنيكاتي نبداو بلينرجي الكتريك اون فونكسيون دونك دو كي كاري ايجال 1 demi كي كاري سير سي دونك اللي هي سو لا فورم A كي كاري avec A égale 1 sur 2C. دونك الكورب نتاع الانرجي الكتريك اون فونكسيون دو كي كاري باش تكون دروات لينيير. واضح. دونك وقت تظل عندنا فونكسيون سو لا فورم y égale ax دونك نقولوا اللي الكورب نتاع الي باش تكون دروات لينيير. واضح. دونك هنا عندنا الكي ابارتيان موان كي ماكس بليس كي ماكس. دونك الكي كاري باش تكون ابارتيان 0 كي ماكس كاري. باش نرسم الدروات هذه دونك باش نحسبوا الاي سي وقت اللي كي كاري ايجال 0 دونك ايجال شنو والاي سي وقت اللي كي كاري ايجال كي ماكس كاري. واضح. هنيكاتي اذا كان نعوض كي كاري بالزيرو دونك تعطينا 0 جول. واضح. دونك هنيكاتي 0 جول في الزيرو. وقت يضل كي كاري ايجال كي ماكس كاري دونك 1 ديمي كي ماكس كاري سير سي دونك هنيكاتي باش تولي ايجال 1 ديمي كي ماكس كاري سير سي. واضح. نرسم لي دي بوان هذوما. دونك هنيكاتي باش نرسموا لينرجي الكتريك اون جول. باغ اكزومبل نعمل هنيكاتي 1 ديمي كي ماكس كاري سير سي دونك هنيكاتي في الزيرو باش تكون ايجال 0 وقت يضل كي كاري ايجال كي ماكس او كاري دونك باش تولي ايجال 1 ديمي كي ماكس كاري سير سي. واضح. دونك الكورب نتاع ال سي باش تكون كيما هكا اون فونكسيون دو كي كاري دونك سيتي دروات لينيير.
واضح؟ دونك هذه الكوربه نتاعي. اوكي باهي نتعدوا تو للانرجي مانيتيك. دونك احنا خرجنا اللي لينيرجي مانيتيك اون فونكسيون دونك دو كي كاري ايغال ان ديمي كي ماكس كاري سير سي موان ان ديمي كي كاري سير سي. هذه هي الانرجي توتال وهذه الانرجي الكتريك. دونك الانرجي توتال موا الانرجي الكتريك. دونك هذه سو لا فورم ا كي كاري بلس بي. دونك باش تطلع دروات افين كيف هني كاتب باش نحسب الانرجي مانيتيك وقت تضلي كي كاري ايكال زيرو، باش نحسب الانرجي مانيتيك وقت تضلي كي كاري ايكال كي ماكس كاري. واضح؟ به وقت نعوض كي كاري هني كاتب بالزيرو، دونك باش تعطيني ان ديمي كي ماكس كاري دونك سير سي. دونك هذا في الزيرو. وقت تضلي كي كاري ايكال كي ماكس كاري، دونك باش تعطيني ان دومي كي ماكس كاري سير سي موان ان دومي كي ماكس كاري سير سي. دونك باش تعطيني زيرو جول. واضح؟ به نرسم لي بوان هذوما. دونك في الزيرو ايكال ان دومي كي ماكس كاري سير سي، دونك باش تكون هنا. وقت تضلي كي كاري ايكال كي ماكس كاري، دونك باش تعطيني زيرو جول. دونك باش تكون هنا كاتب. دونك هذه الكوربه نتاع الانرجي مانيتيك. واضح؟ دونك هذه الفارياسيون تاع الانرجي مانيتيك en fonction du كي كاري. اوكي دونك وقت اللي نخدموا en fonction du كي كاري دونك باش يطلعوا الزوز دي دروات، واحده لينيير واحده افين. وقت اللي نخدموا en fonction du كي دونك باش يطلعوا دي برونش بارابوليك. اوكي دونك ان شاء الله يكون كل شيء واضح، ونكمل ان شاء الله في الفيديو الجاي.